طيب، يمكن من ابو تغريد هذا. حياكم الله. هذا ماي ليس له لون ولا طعم ولا رائحة، الكل متفق على هذه الحقيقة الثابتة. لو نفترض اجيكم اني واقول لكم هذا عصير برتقال، ما حد راح يصدق ولا واحد راح يتفق وياي. ليش؟ لان الكل يعرف حقيقة الماء. رأيي ما يغير من انطباعكم عن الماء، فالرأي لا يغير من الحقيقة شيء، الحقيقة ثابتة والرأي لا يغير من الحقيقة شيء. اضرب لكم مثال ثاني، هذا الموبايل ذاكرته 16 وبطاريته 5000، لو نفترض نقول لكم هذا برأيي الجهاز يسوى مليون دولار، اكيد ما حد راح يصدق. ليش؟ لان قيمته السوقية بهالمواصفات ما يتجاوز ال 75 الف دينار عراقي. اذا رأيي لا يغير من الحقيقة شيء، مهما بلغ حجم السطور والتمجيد والمدح وتفخيم هذا الجهاز، فالحقيقة ثابتة والرأي لا يغير من.